كرند طوارق أثمتنا توارق ذي مزيغن ذي القبيل الصحراء ومن بعد يتمثل وقي يصوت الصوت نسان أرجع كيني يقول أنا ساقي الحبس يصوت صوت نسان إلى عام كامل إلى الموند كامل إن الناس شغار إن الناس يكنك اللي يتبور تسكش من داخليس تبورت الحبس باش تسمن الصوات نكوني غايات مثلا الساقين فقد سنر التجميل في ورقة زاقية والسنينية اسيد سرحني ورقة زاقي ارقا زاقي ولاش ذا شو يخدم سي انيكمو يصوض لافوا دي بوبل لافوا نضعفاء لافوا نضعف الفقراء لافوا نتوارق اثمتنا الصحراء يصوضيت الموند الا سنقارن تمورتنا الجزائريين ماشي اكنوني عجب راس الثروات ما كنوني عجب راس الخدمه دايا غير دينا مسيو ربح قريش ودرا تجميل تاكوي ويدي دي روحنا ردا غاساكي حضرنا السيتينا كيني والله ما يعني غنشرو وليدينا ان شاء الله الشعب تغيوان تاكينا اكن من لا اداكوين ودفيقن اخطار سي اون بارلون دي فوت دونيت تكمل دونيت ماشي غاساكي كانت لا دونيت الشعب كي يتفغن ويقو كيتاونا الحباس سعاناك اخطار اد نطف لان دي غرو مسيو اتني داير اللحون لو كان عين سن اللي فوت نغاري كرسي نغاروينات ولا شوارثني زويران اثني سيدي غرو مسيو اثني دي لي مارش ايات ماتن انت خرطوا كل المشاكل كيني غاسمارة قاعد تمورت اسمارة دناوي الاستقلال ويسين اقلاق ذاكي غنخدمت اكني غيعجب ما انشمتت المجتمع على جال كرسيس دوريان ديتو تاكي غايت ماتن كيني غاوليديني لا انتخابات نكغوري شخصيا ما انتخبش انايا خاطر كرسيني ذا كرسي حوايج غير يون يمثل لا بياننا العار لا بيان العار السميه با ساكينو ساد سوليداريتي ابسولي اي قرش ربح يونا من كاين يروح هذا ساكين افقارش ربح باسكو قرش ربح سنه ذكر دمشت طوح اللي تيمون سكوت اسمي الله 6 سنين سيزون ديال عمريس امن تا ميستماس ما يتماس عدن تكون في السعوديه ديسكوت نسن حشا اين العاليه ارغورس دونك اساكين تسوى هيمت امك اذب وتمور ثاقين ازدي سوكس اين نديري ربح دونك ولاش شادر في مقران يدي حكان الشوار يتسوطف ربح قرشه ساكيني دونك اساكيني يلاقى اي مثلا ولا قال نعيو خاطر مقران لكن كعيو ولا قال نعيو خاطر مدني نعيا سي فو ولا قال انا عيون يلاق دائما نكمل ارزال دونك ان شاء الله ربح وثيت سفاره 10 سنين قالوا في الحبس ان شاء الله هذه عقدك والراويس ان شاء الله هذه عقدك يكتبوني ان شاء الله هذه عقد ويثمس من رب العالمين والسلام عليكم. Seguin on se retrouve et la place Taguin des martyrs de la commune de Yakouren. C'est toute une symbolique pour rappeler que nous sommes sur les terres des révolutionnaires, la terre des luttes pour toutes les libertés. En commençant par Mr. Darthi Wathvouni, Arzqi el-Bachir, Al-Rabah, Qarish, arrêté et le Hogar. Et Tamar Rasset, donc, ce qui m'a dit, la place à Taguir, on est dit en toute sincérité. C'est la fougue de notre jeunesse. C'est اللي كان نندي لقا نروح دونك on a fait l'affichage rapidement يظل سخط متاع رمضان مي كومام نو تونو الساليو سنين يعاوني بارك ربي يقاد ديال زانا ساكار ذاكي روح عند يوكن ان سوليداريزي دابور افيك ربح قريش arrêté injustement. On le connaît de Mist Mourtena, de Mist Dartena, d'Ergez et Torban, d'Ergez depuis des années qu'il travaille comme journaliste et la presse Snith, il est très juste. Mais il y a le droit d'informer des Khadim. Il a couvert des événements Igdaran et Tamanaraset. أثناء رتسوالي متوها ما قون غنتظلم مودي ثمور ثاقيا وين الطفل وين بغانا السوسمن اسي دانفونتين دي شيف دانكولباسيون اسي نتا يديسكش من فرنسا ماشي كان
يخدم دي زاكت كراف تاكيد يوث تسنات النظام on solidarise aussi avec sa famille خاطر فيفر تمورثنا طمن راست تمورثنا 2000 كيلومتر دو ياكورن 2500 كيلومتر توا شلتي ستنذهين الى 3 زونفون مزيت تمطوثيس يتختم طار رمضان اتساوي دار كازان جوستومون دونك نكون لور رابيل السنينيا يذوا شلتيس الا ندهيني وذاك الا ذاكي اقلا يذوا on est là on solidarise avec vous on vous soutient la khatar pourquoi on les soutient pourquoi on solidarise parce que c'est un combat juste un combat de la liberté الدرنوغ أعجبها à la veille de la commémoration de la fête enfin la commémoration de l'année le 3 mai journée internationale de la liberté إرجازن بوينتنا الحبس يثمورث الجزائر pour des chefs d'inculpation mensongères, injustes. Donc nous lançons un appel aux autorités, à l'appareil judiciaire, le juge d'instruction. Donc nous leur lançons un appel à libérer Ergazaghi ou à libérer tous les détenus d'opinion. Et bien, on leur lance un appel à Seguin et la place Seguin des martyrs de Yakoure. Je rajoute autre chose pour rappeler. Dagi Yakouren, nous sommes sur la terre de lutte pour la liberté. Assagi, c'est la commémoration du 20e anniversaire, au mois d'avril. On commémore l'anniversaire du printemps berbère, l'anniversaire du printemps noir. تزرع مشحال قرقاز لا شحال المزيين يغلين يثمرت القبايل pour la liberté الساقي la date du 27 on est le 27 avril الساقي c'est le 20e anniversaire de l'assassinat de Kamel Irchen يكتفل liberté سيدي منيس ذا مست مورثنا ذا مست لا كومينا كورن اثي رحم ربي نتاوى ذي رحم ربي غاكو يقاد يموتنا في لا ليبرتي دونك لا تيراكي دو لا ليبرتي يقاد يكتبن يسمعوا نسن في لا ليبرتي لونس ان ابل بور ليبيري رابح قريش et libérer tous les détenus politiques الباطل الا راهو النقار يثمورثنا نايا الباطل ابا لا روبريسيون liberté d'expression. Le rassemblement c'est une preuve que mon frère c'est un type intègre et propre dans son travail. Il est professionnel, c'est un type aimé partout et c'est quelqu'un qui ne exorban. ذلعب ذيك يخدمن الأخوة ذلعب ذيك تعاونن ذلعب جامي نهو على المنكر توجور روايني مع الحياتيس قخا منا كاع كورن سي بارتو ابار ربحنا حاشاوني ثيكرهن كغارن ذيكس وايز منا كي يهضر فاين نديري فلاس سي ان تيب يتاكوذن باسكو يحمل ثيذت امنيد وريسكي ديفارا ما الخدمينس سي ان بروفيسيونيل اللي خدمينس سي ان تيب يقلان يخدم الشغل اللي ساكن يلاقي اول من الحال يحمل ديس فاغتيدات وقبل دي خمينا فورماسيون الى قات تيعير الى قات دي اسوري بليك سي اون انفورماسيون سور باش تدي خمي الجورنالينس والتهمه ثقيله تهمه ثقيل خمنا كاكينيا سي دي مكاكيدين فابريكين تفابريكين اوترومون ريالمون يسعنا راه الشغل فلاس سي ان تيبيك لان سور سيريو الدومينينس ويترى ثمره هذه يخدم الحاجه راه تدياوين كواينون معنا مي سي ان تيبيك حملنا ثيذت ودي سفين ثيذت وذي مثف ثيذت اما ولانيس
سون كرون بير ذاك يموت في ثمور ثاقي يموت في الحق. عمومي ساتنا في كسرى غينيا كيف عميد ستيس سيتي لا ميساجير قمجو هذا قلت توالي ما كاكي ذا غينيا جدي ساقي يموت ستي ساقي ثموت ترحم ربي في ثمور ثاقي كنا ذي فينا ديالي الحق هذه مثال يغلي البطل. مي مالوروزمون قلا مازال يتكركس نسن مازال يتعاوج نسن وكاين هذا نحشمن وكاين هذا قاعدني ما نسن تساوين راو لي فيز دو فيد الشهيد تساوين الحرار تساوين لي جون كي سون انتيغري بروبر دون سيت سوسيتي. اغيت تكلي خان اغيت خدمن لهذا يحملنا تزنا السنان اللي طاب. نكون ان جورناليست ما ينطق هذاك كاين سينوي هنا يبغى يديفيزي ثمورث ماشي دوك ما تيديفيزي ثمورث نوني تيديفيزين هما كاينين يتوني في لونيون كاع لي سيتويان البوبل ويتديفيزي على ثمورث ذاك ليكس ذاك اللي ربحنا جامي يفطو هاكل خذ ما ينسي خدمي ساكنه ديال سداك لو تيموناج العاشق عاشني سي ثمن راست شنو ندير افوذ جو ريميرسي كل جورناليست قلنا تحارفنا في ثمور ثاقي تحارفنا في الحق تحارفن كان ديفين الحق ثمور ثاقينا جو لور تير شابو با بور لي جورناليست قلنا سوا ايكريت وإذا كيقلان انتاغر ماشي ويقينا غيدي هضرنا ناس دينين يتزاير اشني ناس ديكتين عميد وي كيقلان سور بلاص اون يفكر بالخير وان شاء الله ليبرتي بور لي ديتونو دو لوبينيون ودي فرج ربي فلاس كامل ان شاء الله. السلام عليكم. كاري السمير ومسن ربح اقلا نسد دنينا غير حال عند ثوغ ما تهضر ستان كريم اكيشينا ما استرجع ترحم ربي ما تنتقد تسمثض ما تسمثض اني داني كيرحان تسمثض الو الربح حقينا جوستيناد اثن مظلنت الور كو نورمالمون يخدم راه كريم بارابور واكي كوكرن واكي كنغان واكي خدمنا لي فري كريمينال اني لا تفغند لا تحوسني ثمورث الاز بار كونتر واقي يهضرد اين غيسي يدينا راه كان كاكيني يناتي بار بروف جوست يكتب ان جورنال اثاني بوينت الحبس يعني شهرنا الرحمه عندها نتا ضموضين اراويس شمناسنا كل خلاع ان شاء الله يا ربي تدلي بيرينا من ساعه ميض ونسار ما ساقي ان شاء الله تفرو نكون هذا الوجه في الله غد نسيو تمسفانينا كينا بواكينا نفد ريديس مثلا ربح كارا شيك تواحد بسندي البطل ياك اكو اذا كيك تواحبس ودافو ياكيني ذي البطل بلا ما يصور هذه قاعدة مورتن الجزائر الساقي نبض ريون الوقت إلى قذب وياقي هذه يخمم مثل الزوارع يتمورتن الجزائر وإلى قارا غادي يخمم كان إيماني سنتاغا كان هذا يقيم ذو كرسي كيني الحكم أساقين تمورت راه ينطرون ما إلا هذا وياقي يقيم ذي الحكم دونك هاد السولة ياك يويذاك إذا هذا مسالت يويذ يتحارفن في زرفان بومذان في ذاك يتحارفن في تليليا في ثوكدود دي وكن هاد الصداك لناك ويغال ننسن دي وكن ننسيوا الساقيني غنقلب هذا وياقي على خاطر انت هاكي اذا نتسكن اذا البروبليم انت اذا الدونجي في تمورت الجزائر